الاندماج الاقتصادي وتضافر الأسواق المالية الإفريقية هو عنوان الدورة الرابعة للملتقى الإعلامي المالي الذي بادرت بورصة الدار البيضاء والوديعة المركزي ماروك كلير ومجلة فينانس نيوز إبدو بتنظيمه اليوم الجمعة بالدار البيضاء. كيف كتعرفوا بادرت بورصة الدار البيضاء والوديعة المركزي ماروك كلير ومجلة ديالنا فينانس نيوز بتنظيم هذه الدورة الرابعة لملتقى حول الإعلام المالي، وهذا الموعد السنوي اللي طالما انتظاره من طرف سوق المال والأعمال واللي كيتطرق أثناء الدورات ديالو لمواضيع مهمة، لأن اليوم في دورتنا الرابعة La conférence d'aujourd'hui qui est organisée conjointement par Maroc Clear, Finance News et la Bourse de Casablanca a pour terme l'intégration économique et financière des marchés africains dans un contexte où le continent est appelé à se développer à un taux sensiblement supérieur au taux de croissance moyen mondial, autour de 4% contre 3% pour le taux de croissance mondial. Il est plus que jamais important de contribuer à l'intégration de nos marchés de manière à faciliter le financement des entreprises du continent et aussi leur permettre de valoriser davantage les matières premières africaines en termes de production de produits industriels finis plutôt que d'exportation de simples matières premières pour permettre de créer les emplois dont le continent a besoin. حيت الجميع كيعرف بأن الدول الأفريقية كتعمل وفق منطقة التنمية، لأن إفريقيا وبفضل توجهات الملك محمد السادس نصره الله كان عطى انطلاقة ودعم هذه التنمية الأفريقية، وطالب المجتمع المدني والسياسي بأنه يدعم ويواكب المواصلة ديال الأسواق المالية الأفريقية بطريقة أنها تكون متناسقة وكفيلة بدعم صيرورة تنمية القارة بأمل بالخصوص بعث روح الأمل في الساكنة الأفريقية اللي هي كتنمى بشكل متواصل، ولتشييد وحدات اقتصادية قوية ومتناسقة وكفيلة بدعم سيرورة تنمية القارة الإفريقية الواعدة. أوصى جل المتدخلين جميع الدول الإفريقية بأن تعمل وفق منطق التنمية الاقترانية. Comme la financiarisation ou la bancarisation des populations en Afrique, il faut